هيك هذا النفق الكبير، هذا القديم. شوف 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 شوف، لسه زحمة يا حبي. وين بدها تروح الزحمة؟ مليان سيارات، مليان انبساط، مليان هيك بتمشي. هلا والله، هلا بالزين. شو رايك؟ شو رايك؟ ليك شو ما اشتدت. هلا هون بيجي شارع التحلية على اليمين هيك. هلا هون تمشي شوي، ليك هون هدول المزهريات قدام شارع التحلية. هون شارع التحلية على اليمين هيك. هدول المزهريات هون، تذكرون نلعب نحن صغار هون. شايف هون على اليمين شارع التحلية، شارع الانبساط. بتذكر هون في مبنى هدوه، هون كان في مبنى اسمه مبنى يمكن طيارة، هدوه صار بالأرض.